الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اهلا وسهلا ومرحبا، كيف الحال؟ كيف داير خويا؟ بخير هاني؟ الله يبارك فيك، الحمد لله. مرحبا بك معنا، راك على الهواء. الله مباشرة. صوتك راه حنا مبدلينو، اعطينا شي اسم مغاير للاسم الحقيقي ديالك. شكرا. نديرو حنان. حنان. حنان، شحال عندك من عام حنان؟ أنا الو. انا في 81. تسمعني دابا؟ حيدت لي زيات باش تسمعني مزيان. مخيرة مخيرة لينا. عندك 81 سنة؟ لا، انا بنت 81، يعني واقيلا 45، ياك؟ اه، عندك 45 سنة. مرحبا لاله حنان، 45 سنة، مزوجة؟ يطول عمرك. مطلقة، عازبة؟ مطلقه. مطلقة. لاله حنان، حنان، كتغسلي الماعن حنان؟ نعم. كتغسلي الماعن دابا؟ لا لا، ما كايناش في كوزينه، لا. واش تقرقيبل؟ والله ما عرفت، ما قرقبت والو، انا ما وصلت حتى شي حاجه. ما عندي انا تقرقيب. لا لا، عندك تقرقيب. واخا لاله حنان. باقي لحد الان؟ لا لا، دابا ما بقاش تقرقيب. اوكي. بلاتي اختي حنان، الله يرضي عليك، انا غادي انا نضرب واحد الطليله ونجي. خلي شي حيوان ولا شي حاجة هكا. واخا لاله حنان، مرحبا بك، عدنا من جديد. الله يطول عمرك. مرحبا. عندك شي وليدات يا لاله حنان؟ عندي بنيه وحده، ولدت بنيه ما عاودتش ولدت. الله يخليها لك. شحال في عمرها؟ ولدتها في 97، ولدتها عندي 16 عام. يعني عندها 29 سنة. oui. ولدتيها وانت عندك 16 سنة؟ oui. واو، كيفاش وقعت ما لك؟ بغيتكش تردني للماضي. الا رديتيني للماضي ما غنتقاداش. الا بديت من الصغر ديالي لدابا ما غنتقاداش. انا بغيت نلخص وصافي شي حوايج ضاريني حاليا، اما الا بديت معاك من الصغر صعيبة بزاف. اوكي. حيت واخا. حيت في الحياة كاين اللي ما تيعيش الصغر ديالو زوين، يقدر يعيش الكبر ديالو زوين. او يعيش الكبر ديالو هكا وفي الصغر يعيش. انا لا كبر لا صغر، ولكن اللهم لك الحمد. الحمد لله. لا ما كيف كبرتي؟ لا ماشي، لا لا، انا ما كبرتش، لا. ايوا باقي انا كنت الكبر ما تشوفني ما وصلتيش ليه. غتعطينيش هذا السن هذا اللي قلت لك. لا. ما غتعطيش ليا كون شتين. عطاك اكثر. ولكن الحياة ضرباتني بزاف. لا قل. اختي حنان، عندك l'écho، الصوت ديالك بحال انت في شي بلاصة فيها خاوية ولا كنسمعوا الصوت في شكل. oui، واخا جالسة في واحد البيت خاوي شويه، غنحول البيت شوية نشوف. دابا مزيان؟ دابا مزيان، دابا مخير. واخا، عاودنا على داكشي اللي باغي تعاودي لينا لاله حنان. انا حاليا دابا عندي واحد المشكل وما عرفتش كيفاش نخرج منه. شنو هو هذا المشكل؟ بحالاش؟ هو واحد السيد دخل لحياتي وما صدقش ليا وفيه بزاف د المشاكل، ولكن باش نتفرق منه ما عرفتش كيفاش نتفرق منه، لدرجة يعني تيجي ليا المحل فين خدامة خايفة من الشوهة، خايفة من بزاف د الحوايج. واخا، انت المحل ديالك ولا خدامه فيه؟ لا، انا تندير gérant ديال كافي. واخا لاله حنان، هاد السيد هذا كيفاش تعرفتي عليه؟ تعرفت عليه في الكافي. كان client؟ انا من 2023 كنت صابت بسرطان. سرطان آه. عنق الرحم. الحمد الحمد لله. لله، اللهم لك الحمد الحمد. لله، تشافيتي الحمد لله. من هذاك اللهم لك الحمد الحمد والشكر. لله، الحمد لله اللهم على لك الحمد. سلامتك. اكبر شيء كاع داكشي اللي قلت لك داز عليا في الصغار والكبار وداكشي، كانت الدقة الكبيرة هي سرطان. اما داكشي الاخر ما تيهمش، هذه الحياة ندوزو فيها اي حاجة. الحمد لله على كل حال. تصابيت في 2023، داويت، درت استئصال ديال الرحم وعنق الرحم والمبايض. يعني قلت صافي، الحياة صافي، الله يجعل البركة. يعني عشتي دوزتي، يعني شي حاجة سميتها الراجل حيدتها من القاموس ديالي. لدرجة ما بقيتش عرفت راسي واش انا باقا انثى كي كنت شحال هادي، ولا ملي درت هاد العملية راه ما بقيت نصلح لحتى شي حاجة. فهمني الله يحفظك، وغنعاود كلشي بصراحة. انا ال live دابا ما تنشوفوش. انا فاهمك والله الا فاهمك. جلست من داك الوقت حتى 2026 ما تنعرفش شي حد وما دخلتش شي حد لحياتي نهائيا. وكي قلت لك انا راه عندي 45 عام، ولكن لا شتيني ما غتعطينيش 45 عام. كان في حياتي شكون اللي تيتقرب مني بزاف، كانوا تيتقربوا مني الناس صغار مني، يعني دراري صغار مني، حيت كتباني انت صغيرة. ما عمر شي حد يمكن ما عرفتش شخصيتي ولا تعاملي ولا الله اعلم. المهم تيتقربوا مني دراري صغار ماشي كبار. OK. من 2023 حتى لهذا العام ما عمرني درت شي علاقة، ما عمرني عرفت شي حد. اش وليت تندير ونديها في الخدمة ديالي وفي الحياة ديالي وصافي، وتقبلت اي حاجة دازت وراضيه. تدخل لي هذا السيد هذا في حياتي. هاد السيد شحال عنده من عام؟ قتلتها انا، كبر مني بعام. كبر منك اول بعام. مرة نتعرف بشي حد، اول مرة نتعرف بشي حد بانه كبر مني في السن بعام. OK. يعني كانت مختلفة، يعني كان شحال هادي الناس اللي تيتعرفوا بيا صغر مني، اول مرة في حياتي يعني تيتعرف بيا واحد الانسان كبر مني، يعني جاتني هاد العلاقة في شوية في شكل. السيد عارف المحيط اللي انا فيه، يعني الناس عارفين شنو مناش دزت، المرض اللي دزت منه وكيفاش تشافيت وكيفاش وليت بخير، ولكن هاد السيد واخا هكاك بغاني. OK. قمت مع علاقة، في هذيك العلاقة عرفت براسي بانني قمت علاقة غير شرعية. من هذيك العلاقة عرفت راسي بانني باقا انثى بكامل الانوثة ديالي، يعني واخا ديك العملية واخا داك الشيء كامل درتو، يعني انا باقا انسانه عادية. نهار قمت مع علاقة كان وقع لي شي نزيف، وقع لي شي مشكل، وتخلعت بزاف وندمت علاش درت هذيك العلاقة، ورجعت عند الطبيب ديالي وقلت لي راه وقع وها وقع. ما قلتليش درت علاقة في الحرام، قلت لي راه انا تزوجت، راه وقع وها وقع وها وقع. قال لي لا، داكشي اللي وقع لك راه عادي، ما تخافي حتى شي حاجة، حنت مع ال chimio واشعه وجلستي مده طويلة ما درتي حتى شي علاقة، راه داكشي عادي. بقيت مع هاد السيد في العلاقة. واحد النهار تنتفاجئ بان تنحصلو تيهضر في التليفون مع واحد السيدة اخرى. هزيت النمرة ديال ديك السيدة وعيطت ليها، تنعرف بان ديك السيدة تتعرفو شي 5 سنين هادي، بانه كان معاها، هي في مدينة اخرى وحنا في مدينة اخرى. قالت لي بانني انا 5 سنين معاه وانا موعدني بالزواج. قلت لها انا موعدني بالزواج، وفعلا موعدني بالزواج. حاجة وحده اللي تيقول لي ديما، تيقول لي واش تقبلي على الضره، انت ما غتولديش وهي تولد، ولكن انت الحب ديالي وهي غتكون الاولاد. يعني كان ديما تيقول لي هاد الهضرة هادي. لقيت نفس الهضرة اللي تيقول لي تيقولها للسيدة الاخرى، ولكن كي غايقولها لها؟ حتى هي مريضه، حتى هي كانت مريضه، حتى هي لا ما مريضاش، هي تيقول لها لا هي تتولد، غير انا هي ديك السيدة اللي ما غتولدش، والضره هي ديك السيدة اللي غتولد. OK. يعني نفس الهضرة اللي تيقول لي تيقول لها. المهم انا ملي سمعت هذيك السيدة تتعاود وتتبكي وقالت لي طيحت 2 الخطرات، كانت يعني حامله منه طيحت 2 الخطرات، انا تصدمت، قلت شكون هو هذا اللي عرفت؟ تصدمت بزاف. هي نقزات قالت لي واحد الجملة، قالت لي نخسر عليه اللي ورايا واللي قدامي، يعني قصدات بالسحور. انا جملة واحدة اللي جاوبتها، انا واخا غلطت، احنا ماشي ملائكة، احنا بشر، واخا تنغلطوا كاينين شي حوايج ما غنغلطوش فيهم. قلت لها انا هاد السيد ما نعصاش ربي على وديته، يعني ما نسحرش نعصى ربي على وديت هاد الراجل. قلت لها ما يستاهلش انا نعصى فيه سيدي ربي. ولكن عصيتي فيه الله سبحانه وتعالى. عصيت في راسي، مادام درت فساد عصيت في راسي، ما باش نمشي ونسحر. زعما هذا على السحور. OK، شرك بالله. على السحور، على السحور، لا على السحور. قالت لي نخسر عليه اللي ورايا واللي قدامي. قلت لها سمحي لي، انا هذا السيد ما نعصاش فيه سيدي ربي. قلت لها انا خليته لك اختي، انا ما كنتش عارفه هذا الشيء. صافي تخاصمت معاه، بلوكيتو 23 يوم. هو ما تيخويش المحل، خوا المحل، خوا المحل غير نهار واحد وما خواش المحل، يعني كل نهار تيجي عندي الكافي، كل نهار كيجي كيتقهوى كل نهار. 23 يوم الى يومنا هذا. لا بدا تيصوني 23 يوم، انا ما عمرني عيطت ليه، ما عمرني صونيت ليه، ما عمرني حتى شي حاجة. بدا هو تيصوني، بدا تيعيط، بدا تيعيط. رجعت العلاقة، رجعت العلاقة بيني وبينه. اشنو قال لي راسي انايا؟ قال لي علاش غتفرقي معاه انت في هذه العلاقة وانت في حالك في حالها، يعني ماشي هي مرتو، كون كانت مرتو ايه نعطيه اتساع في خطره. انا ما نقدرش نحب شي واحد ولا نبغي شي واحد مزوج، ما عنديش مع هاد العقلية هادي. قلت علاش غنخليه ليها في حالي في حالها، يعني داكشي اللي تيدير معاها في الحرام تيديرو معايا، يعني هي ماشي مرتو وهو تابعني ومعلق بيا. المهم رجعنا في العلاقة، نهار مخاصمين نهار مصالحين نهار مخاصمين نهار مصالحين. شي 3 ايام هادي ولا 4 ايام كنت معاه في الدار. نقول اش دار ليا؟ اش دار لك؟ هو هاد السيد، هاد السيد هو بعدا un colis سكيري، هو ماشي شمكار ولا شي حاجة، هو موظف كيفاش un colis؟ ما معروفش. تيشرب كل، لا تيشرب كل نهار un colis، تيشرب الشراب كل نهار. OK. تيشرب كل نهار، وماشي شمكار ولا شي حاجة، يعني ولد عائلة وبالوظيف ديالو وكلشي، ماشي زعما شمكار ولا. شي 3 ايام هادي ولا 4 ايام كنت معاه في الدار، كان سكران، بغى يقيم معايا علاقة. داك النهار ما راشقاش ليا، انا قلت ليه لا ما بغيتش، بزز عليا، قلت ليه لا ما بغيتش. يعني جاتني حنت فعلا المراة اللي قالت لك انا ما بغيتش نعس معاك ونعستي معاه بزز، راه بحال الاغتصاب هذاك، واخا هي جاية برضاها واخا. المهم ما قبلتش. نقول اش دار ليا؟ هز عليا موس وخرجني في الجوج اللي في الزنقة. وكان سكران. دازت عليا ديك الليلة، تنقول ليه يا ربي غير هاد الليلة تفوت، ما عمرني نعاود ندير شي حاجة خايبة، ما عمرني نعاود، غير هادي والعفو يا ربي ما بقيتش نعاود. تنتفاجئ دابا من باش يخوي ليا المحل، وليت تنشوفو انا، وليت تنخوي المحل اللي انا خاصني نقابلو. ما جبتيش ليه البوليس؟ وليت تنشوفو جاي سكران ما قدرتش، ما قدرتش نكبرها حتى لديك الدرجة، ما كرهتش. تيطلب وتيزاوق ومالي انا اللي غلطت وماشي غير انا اللي غلطت، وانا تنبغيك وانا داك النهار غلطت وانا اللي بغيتيني نديرو واللي بغيتيني نفعلو، غير ما تفرقيش مني. انا تنقول ليه صافي راه ما يمكنش، راه حيت قلت ليه داك الوحش اللي شد ديك الليلة انا ما تنعرفكش، هذاك الانسان اللي شفتو ديك الليلة انا ما تنعرفوش، ماشي هو داك السيد اللي حبيتو واللي بغيتو، راه ما يمكنش لا تهرست شي حاجة راه مستحيل ترجع. ولكن هو ما بغاش يفرقني. هذا هو المشكل اللي عندك. هذا هو المشكل اللي عندي وما عرفتش كيفاش نتصرف فيه. واخا نسولك، خايفة من الشوهه، ضروري ما نرجع معاك شي شوية للماضي لاله حنان، واخا؟ oui. غير سؤال زعما ما تدخليش ما تعمقيش لينا، واخا؟ OK. بنتك ولدتيها في الحلال؟ في الحلال. OK الحمد لله. ونزيدك معلومة. انا مزوجه جوج المرات ماشي مرة واحدة. تبارك الله. عيتي من الزواج قلتي اجي نمشي للحرام، عيتي من الزواج وقلتي اجي نمشي للحرام. لا ما قلتش، لا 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 ما قلتش اجي نمشي للحرام. انا طلقت الراجل الثاني، طلقته في 2016. صافي من تما دخلت لهذا الشيء ديال الميدان ديال الكافيات. والحمد لله عندي اقبال مع الناس ديال الكافيات. عندي اقبال كبير، يعني المحل اللي مشيت ليه هما اللي تيحطوا لي كلشي في يديا، يعني ماشي انسانه خايبة، واخا تندير شي حوايج تيعصاو الله، ولكن ماشي شي انسانه خايبة. والمصيبة عندي حب ديال الناس ديال المحلات، وعندي حب ديال ال clients، وعندي حب ديال الجيران، وعندي حب فين ما مشيت ديال الاطفال، ديال الناس كبار، ديال الاخوانيين. واش فهمتيني؟ وصلتك الفكرة ولا ما وصلتكش؟ وصلتني الفكرة. سبحان الله الناس في les commentaires حبوك غير من صوتك. عندي واحد الحب ما نقولش لك، ولكن انا ماشي ملائكة، ما غلطت. انا عندي احساس، انا عندي شعور. انا مني طلقت في 2016 صافي قلت انا ما بقيتش بغيت الزواج. صافي الاول كان صعيب، والثاني كان الله يعمرها دار، الله يسهل عليه في هذا النهار، غير ما حبيتوش، قلبي ما حبوش، كان معيشني كي الملكة، ولكن ما حبيتوش. ما نقدرش نعيش مع شي حد انا ما تنحبوش غير على وديت المادة، او انني مزوجه، او فهمتي. نفميل. واخا لاله حنان تبغيني نهضر معاك بالعاطفه؟ ولا جيتي تسولني لا جيتي تسولني على العاطفة، لا جيتي تسولني على العاطفة، انا نقول لك شنو هو المشكل اللي عندي. المشكل اللي عندي انا ما عمرني خديت الحنان لا ديال الام ولا ديال الاب، هذا هو المشكل. يعني تنتبع العاطفة ديالي، تنقلب على واحد العاطفة وتنقلب على واحد الحب في واحد الناس ما بقاش عندهم اصلا. واش فهمتيني؟ واخا لاله حنان، واخا لاله حنان. وهي الناس كيبغيوك الحمد لله. الناس تيبغيوني بزاف بزاف، اكثر ما تصوروا، تيحترموني، وكاينين الناس تيتعاملوا معايا فلوس صحيحه غير بالكلمة ديالي، ماشي شي وحده. الرجولة في الافعال يعني بزاف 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 فوت ما تخيل. واخا لدرجة مرضي نهار مرضت انا بسرطان، ما عنديش 4 ريال صفرا في جيبي، ما عنديش 4 ريال، وما عرفتش منين جاتني 10 المليون باش داويت، ما عرفتش. لدرجة داويت في clinique، يعني ما شفت لا في السبيطارات، ما البلاصة اللي مشيت ليها ندخل الدواء فيها تيعلقوني الاطباء وتيعلقوني الفرامليه، يعني كان عندي واحد الاقبال سبحان الله. الرزاق الله، ربي اللي كيرزق لاله حنان سبحانه وتعالى. سبحان الله. واخا لاله حنان تبغيني نسولك باش نهضر؟ شوف هضر، انا شكيت لك همي باش تريحني وخرج مني اي حاجة بغيتي انت تسول، انا غنجاوبك بصراحة ما غنكذبش. واخا لاله حنان، هاد السيد ملي تعرفتي عليه، هاد السيد هذا اللي عندك معاه دابا مشكل، ملي تعرفتي عليه علاش ما قلتيش ليه بغيتي نديرو شي حاجة تنديرو الحلال؟ علاش عطيتي راسك يعني بحال هكاك بلا زواج بلا والو؟ ما شعرتش. شنو اللي خلاك ما تشعريش؟ ما عرفتش. واش داكشي اللي قلت لك ديال بغيت نعرف نيت انا اصلا واش باقا انثى ولا ما بقيتش انثى بديك العملية اللي دارت، ولا ما عرفتش. باغا نتحقق من راسي، باغا نتاكد من راسي، ما عرفتش. OK واخا. انت دابا شنو الاحساس اللي عندك دابا حاليا؟ الاحساس اللي عندي انا الصراحة حبيته، الصراحة ما عمرني حبيت شي حد فحال هكا. شنو حبيتي؟ كما قلت لك ما عمر جاني شي حد، ما عرفتش اش حبيت فيه، ما فيه حتى شي حاجة تحب. هذا هو المشكل. ما هو تيصرف عليا، ما هو تيخلص عليا كرا، ما هو عاطيني شي حاجة، ما عرفتش اش حبيت فيه، ما فهمتش. انا لدرجة انا حاسه به بانه هو باغي غير ديك العلاقة الجنسية. تخيل انت. تخيل انا متاكدة منه بانه تيرتاح معايا بزاف في ديك العلاقة الجنسية، تخيلها. واخ. ولكن دابا حاليا بغيت غير بزاف شتي يجيني داك العذاب ديال الفراق، يجيني نصبر حيت دوزت ما اكثر منه، دوزت سرطان، ما بقى غير واحد الانسان حبيته غيمشي وغنتعذب واحد شوية. انا بغيتو غير يخوي. انا الشوهه اللي حتى بعض الخطرات شتي حتى الشوهه تنقول انا ماشي ملائكة، بحالي بحال الناس، كلشي تيغلط. يجي عندي كاع المحل، ايه من بعد درت معاك وفعلت معاك وتركت معاك، عطيني دابا اتساع. ولكن راه تتجي شوية قاصحة. واخا لاله حنان، شوفي انا عجبتني الصراحة ديالك، ياك عجبتني الصراحة ديالك، ولكن حسيت بك ما ندماش على الحرام. لا الحرام نادم عليه، نقول لك علاش نادم عليه. حيت كل نهار باغا نتفرق معاه تنقول هاد العلاقة اصلا حرام وما نغضبش ربي. كل نهار انا اي حاجة درتها في حياتي تيقني تندوز عند سيدي ربي وتنهضر معاه وتندم وتنطلب السماحة من الله. بالعكس نادمة. انا نقدر نقول لك شي حوايج درتهم في حياتي بيني وبين الله ما مخلوعاش، غير ما عمرني اديت شي حد، غير ما عمرني اديت شي حد. شي حوايج بيني وبين درتهم انا في راسي، درتهم انا في راسي، تنطلب منه السماحة وتنطلب منه العفو، غير عمرني اديت شي حد. لا، هاد الناحية انا ديما مرتاحة منها. دابا هذا ماشي عذر في خبارك. دابا انت شاده واحد عرفتو ماشي عذر. انا نقول لك شنو شاده. شوفي، c'est vrai ان الطبع ديال الانسان خطاء، ياك، وخير الخطائين التوابون، ياك، حنا كنخطئوا، ولكن الا خطأنا ما مرة ما جوج، شنو كتعني؟ خطأت بزاف. يعني واش فهمتي؟ ماشي شوية. ها فهمت. حنا ملي كنبداو نهضروا على انني انا داير الذنوب غير مع راسي، داير الذنوب غير مع راسي وما دايرهاش مع عباد الله، ما كطيحيش، ما عمر طاحت لك في بالك بان يقدر يجي ملك الموت وانت في هذيك اللحظة اللي كتعصي فيه الله سبحانه وتعالى. لا قلت لك واحد الحاجة تيقني. تيقني؟ لا نتيقك. قبل ما نتزوج الراجل الثاني كنت تنشرب وكنت تنسهر وكنت تنفسد وكنت تنحلم بواحد الاحلام، ديما تنحلم بهم. شوف تيقني ولا ما تيقنيش، انا عندي واحد الاحساس ما عرفتوش، انا ما فهمتوش، كون فهمتو كون عشت به ملكه. كنت كل نهار تنحلم بان الدنيا تتفنى، الدنيا تتفنى والعافية تطيح من السماء وعباد الله تيجريو، تيجي ملك الموت تيجر هذا وتيجر هذا. عرفتي نهار بغيت نصبح مزوجه، قول شنو حلمت؟ حلمت نفس الحالة، الناس والدنيا وعباد الله والعافية شاعله وتنجري انا وشاده بنتي في يديا، وجا ملك الموت شدني من يديا وهضر معاه ملك اخر قال لي طلق منا غيفو عليها الله، وتزوجت. ولقيت مصحف داخله البار، ولقيت مصحف في الباب، من وراه تزوجت. وحبستي الشراب؟ كنت ما تندير شي حاجة خايبة تنحلم بها. حبستوها بسبب هاد الحادثة. حبستي البلية زعما. ونزيدك معلومة. ونزيدك معلومة، نهار مرضت انا الا قلت لك واحد الحاجة، انا تنكمي الكارو ملي عندي 13 عام، ملي تزوجت الراجل الاولاني. ما عمرني قطعت الكارو ليومنا هذا، لدرجة جاني سرطان وما قطعتش الكارو، لانني انا ماشي ضاصره به ولا داخل ليا، ماشي مع دمي، فايت ليا شي حاجة دمي ليه. يعني لما كميتش صباح الخير ما نقولهاش للانسان، وانا انسانه بالعكس عملية ونشيطه وفيا الضحك ونقشب مع هذا ونشد في هذا، وعزيزه على الناس بهذا الضحك هذا. كارو قهوة ما عمرني حيدته، ولكن كارو قهوة بلا سكر. الشراب حبستو قبل ما نمرض بالسرطان في 2023، صافي حبستو، قلت بارك عليا من هادشي ما عندي ما ندير به. ولكن فاش عرفت هاد الجنس هذا رجعت. دابا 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 فاش دابا عرفت هاد حاليا. الكنس هذا. دابا دابا شاربه دابا. دابا شاربه. شاربه جوج، شاربه جوج، ماشي شي حاجة، شاربه جوج بيرات، جوج بيرات. لا لا ماشي شي حاجة، انا حاطاهم لي ما مكملها، مش تنهضر معاك عادي. واخا لا حنان واخا. والصلاة، الصلاة تنصلي. تخيل انت نهار تنحط راسي في الارض وتنبدا نصلي تنبقى نبكي نبكي نبكي، حيت علاش؟ حاسه براسي انا ماشي انسانه موسخه وماشي، ولكن هاد الدنيا ما عرفتهاش فين غادية بيا. OK. ولكن انت علاش ما سولتيش واحد السؤال؟ سولتيني على كل شيء وما سولتينيش واحد السؤال مهم. انا باقي ما كملتش. علاش ما قلتيش هاد الحياة كلها اللي انا تنجري فيها؟ علاش ما قلتيش تنقلب على شي حد على ما نحط الراس؟ انا بنت 7 سنين تنخدم في الديور. انت ما بغيتيش ترجعينا للماضي، قلتي لي الماضي لا. خليني نقول واخا خليني نقول انا بنت 7 سنين تنخدم في الديور، يعني ما حدايا لا امي لا با لا حتى شي حد. يعني كليت العصا وانا صغيرة، نعست في الحمامات، نعست في الطواليطات، نعست في الكوزينة. يعني واحد السن اللي كان انسان خاصو يقرا ويلقى اللي يربيه واللي يحن عليه ما لقيتوش. كبرت تزوجت واحد الانسان بزناز الحباسات والمشاكل، خرجت من عند هذاك الانسان، خرجت للشارع، خرجت للزنقه، خرجت للفساد، خرجت للصهير. ايه السيد الثاني اللي تزوجت به الله يعمرها دار، ولكن ما حبيتوش، قلبي ما بغاش، قلبي ما بغاش، ما ارتاحش ليه نهائيا. من وراها انا خرجت عاوتاني للخدامي، تنخدم في هذا المحل، نخدم في هذه القهوة، نخدم هنا، نخدم هنا. قول لي انسانه، قولي لي امتى غنعيش؟ امتى غنعيش؟ امتى غنعيش وغنلقى شي حنان؟ انا غنعطيك واحد المعلومة باش شوفي، غنعطيك واحد المعلومة باش تفهمي. انت دابا طلعتي live ياك، طلعتي باش تعاودي القصة ديالك، وانا اللي كنسمع لك انا coach ياك. الحاجة اللي غنقولها لك هو ان العلاقة اللي كاينه ما بين الماضي ديالك والحاضر هي علاقة قوية جدا، ما نقدروش نهضروا على الحاضر بدون ما نرجعوا للماضي. طبيعة الحال، فهمتي؟ حيت الصدمات اللي كتوقع لنا في الصغر ديالنا كتبقى مأثره لينا على حياتنا كاملة الا ما تعالجناش منها. واخا انا قوية، دوزت بزاف الصدمات، نقدر دابا انا محطمه وتنهضر معاك، ولكن في الصباح تلقاني وحده اخرى. واخا انا عارف حنان، غير حاجة وحده شوفي باش تفهمي، غير ما تزيديش تكملي في الشراب باش ما نبقاو انا وياك في الشد والرد. لا يعني قسما بالله، قسما بالله، شوف قسما بالله، باش ما تندميش من بعد، حيت الا سميتو تولي تقولي كون ما طلعتش معاه. دابا بحدك سميتو خليك هكا. لا شوف قسما بالله الا خليت داكشي في البيت الاخر وجالسه دابا في الطبلة ما تندير حتى شي حاجة قسما بالله. هو داك التقرقيب اللي قلت لك قبيلة، هذاك التقرقيب قبيلة ديالهم. هادشي انا راه كنسمعها في الداخل. واخا لاله حنان سمعي لي مزيان، انا نسولك بعدا باش نبقاو غادي دقه دقه بشوية بشوية وما تخافيش، باش هادشي اللي طلعتي والصوت ديالك تسمع وفي الانترنت والناس بزاف كيتفرجوا، على الاقل تستافدي انت. فهمتي؟ OK. واخا والديك فين هما لاله حنان؟ دارنا حدايا وكاريه بيت. ماشي عيب. ما حنان ما تبكيش ليا على هادي، حيت انتيا مبليه وباغا تسكني بوحدك. لا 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 لا، كون هما يعرضوا عليك دابا يقول لك اجي ما غتمشيش. لا لا لا، عارفيني، لا لا عارفيني مبليه، لا لا ما عندهمش حنان. كاينه الوالدة ديالي ما عندهاش حنان، الوالدة ديالي بغات فلوس، اش جبت اليوم واش دخلت اليوم، وديري هادي وديري هادي وديري هادي وعطيني هادي وفلوس. لا لا ما خاوياش على بليه، لا واخا ما لقيتش حب. ونزيدك معلومة، نزيدك معلومة كبيرة. انا ملي طلقت من الراجل الثاني جيت جلست معاهم واحد شوية في هنايا في المدينة ديالنا، ومشيت للصحراء، عشت ملكه، جبت 11 مليون كلاواليه كاملة، اختي كلات ليا 2 المليون، الوالدة صلحت ليها الدار، زعما قلت بقيت غير انا وياها، اجا نعيشو انا وياها، نحن فيها وتحن فيا، حيت ما عمرني عشت مع هاد العمر كامل. تخيل انت عندي انا 45 عام، ما عمرني عشت الحنان ديال الام ولا حداها، ما عمرها طبطبات عليا، ما عمرها قالت لي شنو تيضرك، ما عمرها قالت. فهمت. قول امتى مرضت، قول امتى مرضت. في 2023 قول امتى مرضت بالسرطان. مرضت عندهم في الدار، قهروني بالهم وقهروني بانني ما حاسينش بيا وباغيين مني الفلوس وهاري وجيبي وخلصي الماء وخلصي الضوء. ما عمر امي عنقاتني. تخيل انت امي نهار قلت لها مريضه بالسرطان قالت لي اسكتي باش ما يسمعوكش الجيران. تخيل انت. الحمد لله، الحمد لله على كل حال. ما كنختاروش والدينا اختي حنان، ما كنختاروهمش، والحمد لله على الامتحان ديال الله سبحانه وتعالى. واخا حنان. لا لا، ما عنديش مشكل. واخا حنان، عاودي لينا ديال شنو وقع لك في صغرك، عاودي لنا كيفاش حتى خدمتي في الحمامات، نعستي فيهم وانتي عندك والديك وحداك، علاش وقع هادشي؟ لا، والديا كانوا تيعطيوني للناس. ملي كنتي صغيرة انت، شحال عندك من خوتك؟ حنا 5. نتوما 5، انت الصغيرة، الكبيرة، الوسطانيه؟ لا، كاينه اختي الكبيرة عاد تابعه انا، عاد الدراري. واخا، والديك كيعاملوكم كاملين بنفس الطريقة ولا انت بوحدك؟ لا، انا واختي عطاونا بجوج من الصغر. يعني نتوما البنات كيتعاملوا معاكم هكا والدراري؟ لا، لدرجة دابا خوتي، لا تصنت ليا دابا، لدرجة خوتي انا واقيلا امي واخا هكاك دايرة عندي واحد القلب حنين تنحن فيهم وما تيحنوش فيها كاع، ما تيعقلوش عليها كاع. عايشين معاهم ما تيحملوهاش وما تيعقلوش عليها. انا حيت تنخاف الله تنقول خليها دبر راسها، ولكن باش نعيش معاها لا. والاب ديالك؟ نعيش معاها لا. الله يرحمه، مات في 2004. الله يرحمه. واخا، مات في 2004. شحال كان عندك من عام ملي مات الاب ديالك؟ 2004، انت زايدة في 81 ياك؟ واقيلا انت زايدة في 81. انا بنت 81. OK، كان عندك 23 عام ملي مات الاب ديالك الله يرحمه. ملي كانوا كيعطيوك والديك، كان حتى الاب ديالك حتى هو كان موافق على هذاك كتمشي تخدمي ما كانش تيبغي، ولا لا ما كانش تيبغي، ولكن الوالدة كانت طاغية، كانت اللي قالتها الوالدة هي اللي كاينه. OK، واخا، علاش كانت الوالدة ديالك طاغية؟ شنو هو الثقل ديالها في العلاقة ما بين؟ هو الفلوس، هو الفلوس. هي كان عندها الفلوس، كانت تتبغي الفلوس، ماشي كانوا عندها الفلوس، حنا ناس فقراء، هي كانت تتبغي الفلوس، هي عينها هي الفلوس. ما دا انتيا يعني على حد العلم ديالك، علاش كانت الام ديالك طاغية على الاب ديالك؟ هذا سؤال حيت كاين خلل في التوازن. اللي عارفه بان با كان تيبغي امي بزاف وهي ما كانتش تتبغي، هادشي اللي تنعرف. كان تيبغيها بزاف فوت القياس، اللي قالتها هي هو اللي كاين. OK، الوالد ديالك انا ما عشتش معاهم، انا ما عمرني عشت معاهم، راه من الصغر ديالي ما عمرني عشت معاهم. واخا، غير نسولك عافاك، والديك ملي بديتي كتعقلي على راسك، والديك كيفاش كانت علاقتهم مع الله سبحانه وتعالى؟ الوالد كان تيصلي، الوالدة لا، حتى مؤخرا عاد ولات تتصلي. الوالدة حتى مؤخرا مشات كتصلي. OK، واخا. ما كانتش الام ديالك كتشرب ولا شي حاجة ملي كنتي صغيرة؟ لا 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 لا. علاش انا كنسولك غير باش كناخذ فكرة على الوالدين، فهمتي؟ لا لا، خذ راحتك، خذ راحتك، سولني على اللي بغيتي. واخا، من بعد من وراها لاله حنان، امتى اول مرة ولا امتى خرجتي بعدا من القراية انت يا حنان؟ ما عمرني قريت في حياتي. ما عمرك ما دخلتي المدرسة؟ ما عمرني شفت المدرسة كي دايرة، لا. وكنتو عايشين في البادية ولا في المدينة؟ كنتو عايشين في البادية ولا في المدينة؟ تزدنا في البادية وتحولنا لواحد ال village، ماشي مدينة كبيرة، صافي من تما تفرقنا. وشنو هو العذر ديالهم هما حيت انت ما عمرك ما دخلتي للمدرسة؟ يعني ملي كتسوليهم شكون اللي كتسول اصلا؟ شكون اللي كتسول؟ انا ما عمرني عشت معاهم. كيفاش ما عمرك عشتي معاهم؟ انا ما عمرني عشت معاهم، ما عمرني عشت معاهم، كنت نجي في اعياد يومين 3 ايام وصافي، ما عمرني عشت معاهم. انا ما عايشاش صغر، لا صغر لا كبر لا حتى شي حاجة، ما عمرني عشت معاهم. يعني ملي عقلتي على راسك وأنتِ كتلقاي راسك عند الناس. ما عمر عند الناس. وهما تيتخلصوا. يعني حتى الزواج تزوجت راسي، طلقت راسي، خدمت راسي، أي حاجة. كنت غير فاش كنت نخدم وداك الشيء كنت نجيب ليهم داك العقل ديال راه خدام على ولدي، جيبي عطيهم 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 عطيهم. ولكن ملي مرضت ما عقل عليا حتى واحد، وحاليا دابا ما عقل عليا حتى واحد. دابا حاليا ملي شفت امي صونات ليا انا متاكدة 100% بانني ما بغاش تعرفني لا كي دايرة ولا اش تيضرني ولا شنو خاصني، باغية خاصها شي حاجة. صافي سالينا باش نكمل لك راه مفهومه. OK فهمتك اختي حنان، الحمد لله. لدرجة انا دار خاسرة عليها، تخيل انت الدار اللي ساكنين فيها راه بنيتها انا واختي فاش كنا في الصغر، فاش كنا تنخدموا في الديور كان با تيشد الفلوس وبناها الدار، وكانت غير طوب وداك الشيء. نهار جيت انا من الصحراء جيت صلحت عليها ب6 المليون، كلها جليج وقبص وكل شيء، وبقات تتحارب معايا تخواتني. ما عمرها قالت لي رجعي بنيتي ومالكي على حالتك وصلحتي دارك مستحيل مستحيل. امي نرجسية لواحد الدرجة ما تخيلهاش. داكشي اللي تقول لي انت لا، تخيل انا الثلاجة تنعمرها ب 16000 17000 ولقات تطلب ليا مع الجيران الماكلة تشد ليا من عند هادي. تخيل ولاد خوتي ساكنين فوق منا، خوتي اطفال صغار ما تيهضروش معاها ما تيحملوهاش. اللي خارج الله يلقيها لك، زدحتي الباب بغيت لك مصيبة بغيت لك هادي ما عرفتش انا امي هكاك دايرة علاش، ما فهمتش. تفضل كمل سولني. واخ الحمد لله اختي حنان، الحمد لله على كل حال. اللهم لك الحمد. واخ اللهم لك الحمد. قلتي لينا انك تزوجتي على شحال من عام؟ تزوجت على 13 عام. يعني الراجل الاول، تصاحبت معاه وبقيت معاه وحملت معاه بالبنيه ودار بيا العقد، ولدت بنيتي وعندها الحالة المدنية وكلشي، وقلت لك تزوجت بزناس. يعني دوزت معاه الحرب. حملتي قبل ما تزوجي. OK. OK. وتزوج بيا ودرت البنية الحالة المدنية وكلشي، بقيت معاه الحباسات المدابزات العصا، لدرجة تيجيب البنات ينعس معاهم قدامي وانا تنشوف بعينيا. يعني وصلت معاه لواحد المرحلة حتى لواحد النهار تلاحيت من جبل، نهار قلت ليه صافي فرقني انا هادشي عييت، جبد عليا زيزوار بغا يخسر ليا وجهي، تلاحيت من جبل. يعني الاخر ديالي باش نتفاك معاه هو هربت، خويت المدينة هربت. لدرجة حتى فاش كنت نجي نغضب في دارنا تيجي تيجبد جنويه تيعطيوني دارنا، ما تيقولوش لي لا ولا ماشي لا ولا. يعني اخر حاجة بيني وبينه هو الهرب. هربت خويت هذيك المدينة، مشيت مدينة بعيدة. ملي هربتي شحال كان عندك من عام؟ 19 عام. 19 عام، يعني عرفتي على 13 و6 سنين وانت معاه، و19 عام هربتي. وكانت معاك بنتك. يعني خليتها لهم. لمن خليتيها؟ خليتها لمو، حيت انا كنت عايشه مع دارهم. يعني هربتي بوحدك؟ وحده عندها 19 عام والبنية عندها عامين، كيبين فين بنديها انا براسي فين غادية. واخ نقول لك واحد الحاجة تيقني. وكيفاش طلقتي منه؟ نقول لك واحد الحاجة تيقني. قولي لي. انا من صغري وانا عندي هذا العقل هذا، عندي عقل كبير من صغري. نهار بغيت نخرج تنقول فين غنديها انا ما عارفاش راسي فين غادي، فين غندي معايا بنيه صغيرة. واخ يعني كتظني ان هذاك الفعل كان فعل عاقل زعما ديال الانسان، يعني اللي بعقله هو اللي كيدير الحال. وحده هي وحده ما غاديش لدارهم وما عندهاش فين، هي غير خارجه الزنقة ما عارفاش فين بغات تمشي، فين بغات تدي مع بنيه صغيرة. واخا OK. وملي هربتي كيفاش طلقتي من بعد؟ مشيت لواحد المدينة هي فين عرفت الراجل ديالي الثاني، هو اللي طلقني، هو اللي دار ليا المحامي. ومشيت وعيطت لمة راجلي الاول، قلت لها امي راه كاين وها كاين، قالت لي بنيتي فعلا عذبك وهذا، تعالي عندي انا غنسيني لك ديك الورقة اللي بغيتي اللي غيجيب المحامي. وراجلي الثاني هو اللي خسر دوك الفلوس ديال داك المحامي، وهكا وقع الطلاق. واخا. ومن بعد بنتك ما بقيتش عايشه معاك من داك الوقت ولا رجعتيها؟ بنتي بنتي ما بقاتش عايشه معايا من داك الوقت. راجلي الثاني قال لي سيري جيبي بنتك باش تعيش معانا. مشيت عند بنتي، قلبت عليها ما لقيتش بنتي في الدار، لقيتها بان تتهرب لهم من الدار. يعني دارت شي 13 عام بحال هكاك، لدرجة انا ما 13 عام عمرني يعني شفتها. واحد النهار جابت خليتيها عندها عامين وما رجعتي صافي ليها حيت ما يمكن يعني 13 عام. حيت راجلي ليومنا هذا، شتي داك الراجل الاولاني يومنا هذا تقول لي تلاقي معاه نقول لك لا، يخسر لي وجهي. يومنا هذا، يومنا هذا. المهم مشيت قلبت على بنتي، لقيتها بانها تتهرب ليهم، خرجت من المدرسة داك الشيء. بقيت تنقلب انا وعمها في ديك المدينة اللي هي فيها، مدينة شوية واعرة بلا ما نقول سميتها. بقيت تنقلب حتى لقيت بنتي، جبتها معايا، ديتها معايا للمدينه. شافها راجلي الثاني، لقيتهم بانهم مشطبين عليها من المدارس. بحرا كنت زعما بغيت ندير لها شي حاجة فين ندخل شي صنعه ولا شي حاجه، تنتفاجئ واحد الصباح سرقاتني انا وصاحبتي، سرقات لنا ذهبنا وفلوسنا وكل شيء وهربات ورجعت لدارها. ملي تبعتها ملي تبعتها ورجعت لدارهم، عيطت لعمها قلت لي راه هدات وهدات وهدات. جا عمها عندي جاب لي شي حاجة غير بسيطه، ما جابش لي الذهب ديال البنت. شديت المركوب ومشيت انا وعمها ودخلت وضربتها، ماشي باش جاوبتني. من خبر في راسك فيك كنتي يا الفاعلة يا التاركه يا هادي، عاد تفكرتيني. عاد عرفت بان ما عمرهم قالوا لي راه امك كان مكرفس عليها باك، وراه كان ينعسها في الزناقي وكان يضربها وكان يهز عليها الماس، ما قالوش لها هادشي. قال لها امك سمحات فيك صافي. والدريه خرجت شمكاره بحال باها. واخ. لدرجة الدريه ضاربه وجهها وضاربه لحمها وضاربه بزاف د الحوايج. انا اللي امها اللي تنعاود لك هاد الشيء كامل، قسما بالله ونوقف قدامك ولا نصافط لك التصويره تقولي انت ما دوزتيش هاد الشيء تتكذبي، ونصافط لك التصويره في الواتساب مرحبا ما عنديش المشكل، غتقولي انت تتكذبي، انت ما عشتيش هاد الحوايج اللي تتعاودي عليها. لا لا واخا حنان، واخا سمي عليا. ملي تزوجتي براجل ثاني شحال كان عندك من عام؟ بالضبط ولا ما عاقلة. تزوجتو في 2000، انا نعطيك الضبط، انا نعطيك امتى تزوجت في 2010. في 2010. 2010. OK واخا، يعني لالا كانت عندك 29 عام. وصغر مني. يعني 10 سنين دوزتيها. صغر مني. 10 سنين دوزتيها. تكرفيس. بوحدك هربانه، باقا مزوجه. تكرفيس. وتكرفيس. حتى تعرفتي على هاد السيد. OK، يعني une fois تعرفتي عليه تزوجتي به قال لك سير جيبي بنتك. وبنتك كان ديك الساعة عندها علاش قلت لك الله يعمرها دار والله يسهل عليه، علاش قلت لك انا هذاك السيد ما وصغر مني، صغر مني ب3 سنين. واخا لاله حنان. هو علاش طلقتي منه؟ ما حبيتوش، قلبي ما بغاش، ما عرفتش شنو هو السبب، ما فيه حتى شي حاجة تعاب. السيد عنده 5 اللغات، صغر مني ب3 سنين، اللي حليت عليها فمي لا من ذهب لا من فلوس لا من الروايح les marques، بلا ما نقول لك، غنقول لك فاش خدام وغتفهمني. خدام في هادشي ديال النصارى، خدام مع داكشي ديال النصارى، عارف انت دوك الدراري لا من لبسهم لا من لغاتهم لا كيفاش دير. الورد كان تيدار ليا عباد الله في الدروج، اللي حليت عليها فمي، ولكن قلبي ما بغاش، ما عرفتش شنو السبب. ومن غير قلبي ما بغاش. بنتك انت حبيتيه؟ من غير قلبي حبيته، هذاك حبيته. ومن غير قلبي ما بغاش، ما ولدتش معاه، ما خلى مسكين ما دار عليا، خسر عليا 3 المليون. يعني درت تلقيح، درت اي حاجة. من بعد تنعرف بان العقر الحر هو اللي تتولدي بنته وما تتعاوديش تولدي من وراها. هو اللي واخا. وقع ليا مع هاد السيد هذا. واخا لاله حنان، من وراها. ونهار تفارقنا تفارقت انا وياه ضاحكين ولاعبين وداخلين المحكمة معانقين، لدرجة داك القاضي قال لنا نتوما كيفاش داخلين معانقين وبغيتو تطلقوا؟ قلت ليه ما تفاهمناش، ما نعذبوش راسنا وما نعذبوش وما نكرفسوش وما نديرش شي حاجة من ورا واحد الانسان ما اذانيش بشي حاجة. وامتى طلقتي؟ تكون وحده اخرى اتسنى، تكون وحده اخرى، شي يكون وحده اخرى غير الفلوس والاملاك اللي عندهم قسما بالله ما تفرقوا وتعيش شي حياة اخرى من وراه. ولكن انا ماشي طبيعي هكا. وإنا عام طلقتي؟ طلقت 2016 شهر 4. يعني كانت عندك 35 عام. OK، يعني دابا حاليا 11 عام هادي باش مطلقه انتيا. OK، بنتك علاقتك معها كيفاش دايرة دابا حاليا؟ لا علاقة بيني وبين بنتي. والو، ما كتهضري معاها، ما كتهضر معاك؟ لا، وما نعيش معاها، ما نعيش معاها. جابتها ظروف وجات عندي وصافتها لدارهم، لان واحد الحالة واصله لها هي ما نقدرش نستحملها انا، وما نقدرش نعيش مع شي حد هكاك. يعني الشمكارته لديك الدرجة ما نقدرش نعيش، ما نقدرش نهائيا. ما تقبلتهاش. ضاربه وجهها وتضرب يديها وتقدر تخرج بجنويه لبنادم في الزنقة، وتزوجات واحد الدري موسخ وولدات شي 3 الدراري ولا ما عرفت شنو، ومشيت عندها فاش ولدات وداك الشيء، ولكن باش نعيش معاها ما نقدرش. انت ما تقدريش؟ لا، ما نقدرش، ما تنقدرش نعيش هذيك الحياة ديال المدابزات وديال التشمكير وديال الخبيط والغوات وداك، ما تنقدرش. انا اي حاجة فيها المشاكل ما انا حانيه راسي، داخله سوق راسي، وعلاش ما كتلومي نقدرش نعيش الأم هذيك ديالك؟ الحياة اللي بغات هي. وعلاش كتلومي الام ديالك حتى هي كتعاملك بنفس الطريقة اللي كتعاملي انت بها الام بنت ديالك؟ لا، انا الام ديالي ما تلومهاش، انا خليت لها كل شيء، خليت لها الجمل بما حمل. انا ما تلومهاش، انا ما لمتهاش، انا ما لمت حتى واحد. انا هادشي كامل اللي عايشه زعما ما لمت حتى واحد. دارك الحال من جهة الام ديالك؟ ماشي دارني الحال، انا شي حوايج تيوقعوا ليا حتى نقلب على شي حب ما عشتوش في الصغر. ما دارنيش الحال، ما دارنيش الحال. كون دارني الحال كون راه تحطمت ومت شحال هادي، ولا كنت انتحرت ولا درت شي حاجة. لا، انا عرفتي شنو هي حنان. الحاجة اللي مخلياني واقفة وقويه. قول شنو هي، قول شنو هي. انا من وراء هاد المرضى هادي جلست وهضرت مع الله، قلت ليه انت با وانت امي وانت خويا وانت حبيبي وانت ولدي وانت كل شيء، حيت البشر كله غير تيضرني، كل شيء الانسان غير تيضرني، ما عمرني ضريت شي حد وكل شيء الانسان ضرني، ما بقيتش قلت انا البشر، حيت لقيت غير الله في جنبي، ما لقيت حتى شي حد في جنبي. بغيت تقول لي داكشي اللي تديري لبنتك هي اللي دارت لك امك، حيت امي دارت لي داكشي، هذاكشي علاش واقيلا انا درت في البنت ياك، الله اعلم. هكا تيوقع اختي حنان، ملي ما كنتعالجوش أنا من راه شي حاجة، ملي ما كنتعالجوش من شي حاجة كنعاودو نفس داكشي اللي تادينا به كناديو به. فهمتي شنو هو ولكن انا راه تاديت فاش هربت وخليت داك الراجل وخليت ديك المراة او ديك البنت، راه انا شفت شي حوايج راه ما يقدرش شي واحد يصبرهم. راه انت نقول لك انا تلاحيت من جبل، انسان بغى يخسر ليا وجهي، تلاحيت من جبل، انا معنقه بنيتي وناعسه، هو ناعس مع انسانه قدامي تنشوف فيها ناعس معاها في الفراش. راه شفت شي حوايج اللي خاصني نكون انا دابا حاليا شمكاره، ولا كون راه قتلته ومشيت للحبس، ولا ضاربه لحمي، ولا حتى انا راه شفت شي ظروف راه ما عمرني شفت النهار الابيض من النهار عقلت على راسي. الحمد لله. شكون اللي غيهز ليا الحمد هادشي لله. انا؟ شكون اللي شنو ذنبي انا نعيش هاد الحوايج؟ ماشي هذا هو السؤال. ماشي السؤال شنو هو؟ شنو خاصني ندير باش نولي سعيدة في حياتي؟ هذا هو السؤال. نقول لك واحد الحاجة تيقني. أنا هادشي كله اللي عاودتو ليك قسما بالله لا سعيدة في حياتي، تدخل لي هاد الوسخ في حياتي دابا حاليا، وحق ربي لا كنت عايشة من وراء المرض، شتي من وراء المرض. متقبلة راسي وتقبلت المرض ودغيا بريت منه، وغادية بواحد ال système زوين وواعر وسعيدة، ما كانش عندي شي مشكل. قسما بالله ما كان عندي المشكل وما كنت لا حزينة لا والو. تدخل لي هاد الانسان دابا في حياتي. واخا. انا نشرح لك واحد الحاجة اختي حنان. اختي حنان، عرفتي عندك واحد الحل اللي هو ساهل ماهل. ساهل ماهل، وغادي تفهمي. مرحبا. ومن بعد من وراها غادي تفهمي بزاف ديال الحوايج. مرحبا. الحل ديالك هو التقرب من الله سبحانه وتعالى. وما تقوليش انا كنتقرب، نتقرب من الله، تقربي من الله بالافعال. لا ديالك. لا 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 لا، خاصني بالافعال نصلي. بالافعال. نصلي. ونبعد على كل ما هو حرام، وحتى الا طحت في شي غلط نطيح في شي غلط وندم sur place ونحلف ما نعاودش نديرو، فهمتي؟ وها هو هذا الغلط هذا كيفاش غادي نتفك من هذا الغلط؟ هو الاول بعدا. هذا تخربيق، هذا تخربيق بلا ما تعتبري هذا ماشي كيفاش مشكل. تخربيق؟ واحد الانسان تيجيني سكران المحل، شنو اللي تخربيق؟ تيجيني كل نهار سكران المحل، شنو اللي تخربيق؟ انا وليت تنشوفو دابا، وليت تنشوفو تنتخبى. 19 ما بغيتش نكبرها. كيفاش باش تكبريها؟ راه كبريها صغار. ما بغيتش نكبرها، ما بغيتش نكبرها. علاش؟ خص يوقع شي مشكل كبير. ما كنعرفوش هذا، كان عندي ما كنعرفوش هذا السيد كيجي عندنا القهوة تيخسر لنا القهوة. 19 عم تعيطيش انت، عيط شي حد اخر، ما تكونيش انت خدامه. لا، عندي ناس تيتقهواو، عندي ناس كبار ضباط، عندي ناس تيتقهواو، عندي ناس يعني تيحترموني. الحل ديال هادشي، الحل ديال هادشي ساهل، الحل ديال هادشي ساهل. انت باغا، انت عاجبك. لا لا، قسما بالله لا لا، باش توصل بنادم يخرجني في نصاصات الليل. اسمح لي، قال لك انت باغية، واخا ماشي نكون باغية. انت عاجبك هادشي، انت عاجبك هذاك السيد. والله ما عاجبني، عاجبني. ها انت غنقول لك فين عاجبني. كنت تنحلم مع الزواج، كنت تنحلم مع الزواج. اما دابا حاليا لا. انا قلتها ليه، قلت ليه كنت تنحلم بغيتك وبغيت نبقى معاك وبغا نتزوج بك، دابا ما بغيتكش، دابا عطيني اتساع. انا اللي صافط لك شحال من مرة تيصوني ليا ولا شحال تيبقى تيهضر، راه كلشي نصافطو لك، اللي بغيتي نصافطها لك في الواتساب. شوفي اختي حنان، والمصيبة ملي تنبلوكي تيزيد يجعر اكثر من اللي تنهضر معاه. ماشي الحل، ما الحل ماشي في ال bloc، الحل ماشي في ال bloc وهذا الشيء. لا لا، الحل في انك انت هذا السيد هذا خاصك تخرجيه انت من دماغك. الا خرجتيه انت من دماغك غيولي بالك لا شيء، ملي يولي بالك لا شيء ما تبقاش. وقسما بالله، قسما بالله خويا لا تيبان ليا دابا، وقسما بالله لا تيبان ليا دابا لا شيء. بغيتو غير يخوي، ووليت تنقول لا عطية شي مصيبة، عطية شي كسيده يكون سكران، المهم تجي شي مصيبة غير ما نبقاش نشوف كمارتو انا في المحل. ودابا عرفتي شنو، جالسة عند واحد الجيران ديالنا موالين المسمن مجمعة معاهم، تبان لي دخل القهوة، جبت الدورة وطلعت للدار الفوق باش ما يشوفنيش. عيطوا لي الناس اللي تحت، قال لي راه تيسول عليك. فهمني اخويا الله يرضي عليك. واخا لاله حنان، سمعي لي مزيان. انا عطيتك دابا الحل ديالك الوحيد. مول المحل ما عنديش معاه المشكل. مول المحل نعيط ليه في التليفون نقول ليه خويا راه ماشي هذا ماشي مشكل. لا ما كاين لا غلط لا والو، هذا ماشي مشكل. هذا غتبغي تكبريها، غادي تعيطي ليه البوليس، غيمشي في حالته عمره ما يعاود يرجع ياك. ولا عاود رجع عاوتاني نعيط ليه البوليس. اش بينك وبين هذا السيد هذا؟ انا خدامه، هذا السيد كيجي للقهوة هو سكران كيدير لي الطيارة. واحد النهار عطيتو نمرتي وندمت. لا راه بيني وبين ما بيني وبينك والو، سهلة. واخا يكون بينك وبينه كاع صافي، ما كاين حتى شي حاجة. الله يعاون، الله يعاون بسلامه. وهذيك راه بلاصة ديال اكل عيش. حنان، انا عرفت ناس كانوا كفس منك، دوزو ما كفس منك اضعاف مضاعفه ياك. نهار شدوا طريق ديال الله بحال تزادوا من جديد، فهمتي؟ اليوم ها انت عايشه، غدا الصباح لقيتي راسك كتنفسي، الحمد لله فرصة جديدة. نعاود حياتي من جديد، نعاود حياتي من جديد. ولو نعرف الا كان هاد ال domaine فيه الشبهات، بعد من ال domaine والرزق الله. ما عنديش شي domaine اخر، ما عنديش شي domaine، ما لا ما نحط راسي، راه عندي كرا وعندي لا راه رزق الله. ولكن ملي يكون عندك محلك ولا انا عندي كرا وتابعيني هازه راسي، ما عنديش اللي يدق عليا الباب. انا قلت لك الا كان فيه الشبهات، فهمتي؟ لا ما فيه لا شبهات لا والو. انا الناس الا كان فيه الشبهات سمعي لي مزيان، انا غير zéro ماشي. الا كان محل فيه الشبهات نبعد. لا لا بالعكس، والرزق الله. شوف تخيل انا اللي مسيره المحل، انا اللي نقول شكون اللي جلس عندي، صحاب الحشيش ما يجلسوش عندي، سكري يعني عندي ناس موظفين، يعني الحاكمة اللي خلاها مولاها la zone ديالي حاكمه شكون اللي جلس عندي وشكون اللي مخليه ال client اللي جلس. والقهوة عندي نقية بزاف بزاف، لدرجة مول الشراء ما كاينش هنا، كاين في اوروبا. كيقول لي بغيتي تحولي الحيط لهاد الجهة حولي، ما نقدرش ما نقولش لك لا، لدرجة تعطيني فلوس وعطيني رزق وعطيني، واش فهمتيني؟ ما فيها لا شبهات لا حتى شي حاجة. الشبهات هو اللي بغى يدير لي هذا الغلط اللي درت انا دابا، ما فيها لا شبهات لا والو. دابا انا عرفتي شنو النوبة الاولى بان ليا مشكل، بان ليا مشكل النوبة الاولى ملي قلتي لينا هادشي، ولكن ملي عرفت انك مدوزه هادشي كامل ماشي مشكل عندك، هذا ماشي مشكل. فهمتيني ما فهمتينيش؟ انت اللي مدوزه هاد ال palmarès كامل، ومدوزه شي حاجة اللي هي صعيبة، وغتجي هاد التخربيقه هادي يعني ما يقهركش هذا، هذا غيقهرك، هذا غيعذبك، هذا تضربيه بشي راس غيمشي في حالته، عمره ما يرجع عندك. ساهله ماهله، ماشي تجيش ديري ليه شي حاجة، ديري شي ضربيه بشي طيط. حنان ما مدوزاش الحبس. الله ينجيني، ولكن تيقول لي واحد الراس غندوزو، قول علاش. لا لا الله يحفظ، لا انا سولتك زعما. لا تنهضر معاك، وتنهضر معاك انا، ولا انا تنهضر معاك، راك كل خبطه تتجبد عليا، انت تتسولني شي سؤال تتجبد عليا شي خبطه. واش مدوزاه يعني، مدوزاه ولا ما مدوزاش؟ لا ما عمرني دوزتو. صافي هذا هو السؤال، صافي الحمد لله الحمد لله. قبل من هذا الكافي هذه، قبل من هذا الكافي كنت كاريه واحد الكافي اخرى، كنت كارياها بالوراق، هذيك كنت كاريه هذه غير جيرو، الاخرى كنت كارياها. نهار تصابيت بسرطان مشيت باش نداوى، خليت الشريك اللي معايا في العقد مع مول القهوة، ناض ما خلصوش في الكرا ديالو، نوض انت داك مول القهوة نهار بغيتي تدعي دعيني انا وياه، انت قلت لي انت ما تتسنيش وانا كنت مريضه وانت راه خاصك تعاوني، انا راه 5 سنين وانا عندك في الكافي قبل ما نكريها من عندك، ما عقلش عليا، راه خارجه ليا دعوه ب6 المليون وانا ما عندي فيها ما عندي فيها حتى شي، ما تيتسني حتى واحد شي ريال، تخيله. لا كيتسالك. علاش تيتسني؟ هذا تيتسالك حيت انت كاريه عنده، انت كاريه عنده وما خلصتوش. ولكن انا ولا ماشي انا اللي ما خلصتوش، ما خلصكش السيد الشريك ديالي، وعندي الوراق. انتم عندكم عقد واحد، ما عندكمش جوج عقود. عندكم جوج عقود؟ لا عندنا عقد واحد. هو شنو غادي يدعي عقد نص ديال العقد وعقد لا؟ داكشي تا هو نهار، حيت ملي تصنت ملي مشيت دعيتو انا في الاقدميه قبل ما نكري من عنده، صافط ليا الناس قال لهم قول لها تنازل، قالوا لي الناس راه انت اللي جبدتيها، علاش دعيتيها، هي مريضه وخاصك تعاونها وداكشي، مشيتي انت دعيتيها. قال لهم لا حيت راه ما عنديش كي ندير، راه هما بجوج في عقد واحد، اما ديك السيدة انا ما تنسالها حتى شي حاجة. هذه هي الهضرة نيت اللي قال. voilà واخا لاله حنان، انا غنقول لك واحد الحاجة باش تفهمي. الحل ديالك هو تقربي من الله، ما لقى لك حتى شي حل اخر، ياك؟ كاين واحد الحل من وراء التقرب ديالك من الله سبحانه وتعالى، وانك تحبسي هادشي اللي خايبك ديري. مشيت دخلت la salle، تقيت في la salle. لا يعني الحل هو انك تمشي عند بغيت نبدل حياتي لا تمشي عند psychologue بعدا، وتمشي تعالجي صدمات اللي عندك في صغرك وتصالحي معاهم، فهمتي؟ تصالحي معاهم. شنو نتصالح معاهم؟ وانني انا عندي شي حوايج انا كنحس براسي انني انا سوا كنتي ضحية سوا كنتي مسؤولة على شي حاجة من الحوايج اللي درتيهم. حنا ملي كنعرفوا راسنا هذه كنت فيها ضحية وهذه انا مسؤولة عليها وكنتحمل المسؤولية ديال الاخطاء اللي درت، فهمتيني ما فهمتينيش؟ يعني انا في هذا الفعل كنت ضحية. ملي كنت ضحية انا علاش ملي كن خاصني نداوى منه. سمع، ملي كنكونوا ضحية وبصح ضحية كناخذوها بواحد المنظور اللي هو ايجابي. علاش؟ اولا حيت حنا مسلمين، ولا اذانا شي حد غدا يوم القيامة ناخذوا من الحسنات ديالو، ياك؟ ولو يكونوا والدين. ثاني حاجة، حنا ملي كنبلغوا وملي كنوليو matures، البلوغ كتعني يعني كيبدا الحساب، كيبدا الكناش، كيتقيدوا الافعال ديالنا وكنوليو matures. ملي كنبداو يعني حنا كنعرفوا ما لنا وما علينا. ياك؟ غادي نعطيك واحد المثال، نقول لك حنان، وانت غتكوني كابره في حي شعبي، ياك حنان؟ بحالي، وشحال من واحد كانوا والديه سكيريين وهو خرج ملتزم وقاري والله يعمرها دار. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. الهداية من عند من؟ الهداية من عند الله سبحانه وتعالى. من عند الله. ها حنا دابا ملي كنكونوا غير غالطين في الافكار ديالنا، ما فيها باس انني كنت غلطه وكنت كناخذ قرارات خاطئه وغلطت في شي حوايج، ياك؟ ولكن دابا واش من حقي نعاود نغلط الا عرفت انني كنت غلطه؟ ملي كنت غلطه دابا حاليا ما من حقيش نغلط. دابا كنولي انا يعني انا كنت ما عارفاش، mais دابا انا عارفه. كاينه ولا ما كايناش؟ دابا انا عارفه، انا عارفه عندي واحد المسؤولية، عارفه عندي يعني عندي شي حوايج غادي نتحاسب عليهم، عندي شي حوايج اللي درتهم ممكن تقبض الروح ديالي وانايا كنديرهم، ياك؟ وحنا كلنا العشم ديالنا في هاد الدنيا كاملة هو اننا ندخلوا الجنة. والله يرزقك الجنة ويرزق هاد الناس اللي كيتفرجوا ويرزقنا كامل الجنة يا رب، ياك؟ اذا حنا درنا اغلاط، ياك؟ ملي كنديروا اغلاط كنحاولوا اننا نتفاداوهم، ماشي كنحاولوا، كاين اغلاط ما خاصهمش يتعاودوا بتاتا، كاين اغلاط مستحيل نعاودوهم، ياك؟ بغينا ولا كرهنا، نتيا من البداية ديال القول ديالك وانت كتهضري بواحد la manière ديال انني انا الا فسدت راني كنغلط على راسي وعندي ذنبه مع الله، يعني انا ما كنظلمش شي واحد، ياك؟ وهذه فكرة غلطه، هذه فكرة غلطه، حيت بزاف ديال الحوايج كيجيو من وراء داك الفساد، بزاف ديال المصائب كيجيو من وراء داك الفساد. ونعطيك واحد الحاجة غير قانونيا، كون دابا في ديك الوقيته اللي نتيا مع هذاك خاينه كون دخلوا عليكم البوليس، كون يعني فساد، ها الحبس. ما شوف شتي هاد الهضرة اللي تتقول انت، ها الحبس، يعني ها في الدنيا ها الحبس. انا ناعسه يجي زنزان، يجي شي حاجة، نموت هكاك في داك الفراش، او انا وداك السيد، هادشي كله تيدور ليا في الراس، كله تيدور ليا في الراس، وكله تنأنب به راسي. هاد التفكير عندي، التفكير عندي عايش معايا ديما، اي حاجة درتها غلط. ولكن ما كديريش شي حاجة، ما كتطبقيش. ولكن حنان شوفي، انا نشرح لك واحد الحاجة. انا ملي غادي نقول لك الا تقربتي من الله سبحانه وتعالى وحبستي، ياك؟ انا شوفي راه كلنا كنخطئوا، كلنا كنخطئوا، ياك؟ انا غادي نسولك واحد السؤال وكنتمنى انك تجاوبيني بلا ما تفكري. واش كتحسي انا مشى الحال باش تحبسي، باش ترجعي للطريق؟ ما انت كتفكري، قلت لك ما تفكريش. لا ما تنفكرش، ما عمرو جاني هاد سميتو. غير هو فاش تندير الحاجة تنقول ما خاصنيش نديرها، ماشي على وديت السن، ماشي على وديت السن، ما خاصنيش نديرها اصلا. OK، يعني ماشي على حيت مشى الحال ولا جا الحال. انا ما عرفتش بعدا نقول لك واحد الكلمة، نقول لك واحد الكلمة، ما مشاش الحال. انا في عمري 45، تصنت، انا في عمري 45 عام، ولكن عقلي باقي في ديال 16 عام. ما فهمتش، انا ما فهمتش، انا ما تفهمتش ليا هاد القضية هادي. قبيلة قلتي العكس، قبيلة قلتي انا ملي كنت صغير. ديريش العكس اللي قلت. لا، تنقول لك التفكير، تنقول لك التفكير. انا ديما من الصغر ديالي كل حاجة تنبقى لا هادي ما خصهاش تكون، هادي علاش درتيها، هادي واش فهمتيني اش بغيت نوصل لك. حنان انا غادي ننصحك واحد النصيحة، اقسم بالله. انا بغيتك ما عمرك مشيتي عند psychologue؟ لا. ياك؟ غير سيري عنده قبل ما تحبسي هادشي، غير بداي. يعني الا بديتي، سمي انت خدامه دابا، ياك؟ تبارك الله عندك خدمتك، يعني كتخلصي، ديري راسك بحال مرضتي بشي مرض عضوي، شي حاجة ضراتك، ومشيتي غادي تمشي عند الطبيب باش تداوي منها وغيعطيك الدواء. باقي عندي انا، باقي عندي تندير سميتو، عرفت contrôle، باقي عندي ال contrôle. سمي اعتبري راسك بحال مرضتي مرض عضوي وغادي نمشي عند psychologue اللي شي حاجة ما كتشافش وما غيعطيكش دواء، ما غيعطيكش دواء، غادي يوريك بعض التمارين اللي تقدري انك تصالحي بهم مع راسك، تصالحي بهم مع الماضي ديالك، تفتخري براسك، ياك؟ تفتخري بانك 45 عام دوزتي هادشي كامل ومازال بالحياة ومازال بصحتك الحمد لله، ياك؟ ومازال كتنفسي. حيت كاين وحدين اخرين ما دوزو غير الربع من هادشي ديالك ما يقدروش يبقاو يتنفسوا كاع، يعني هما غيحبوا. ياك؟ عرفتي باش تنداوي راسي، عرفتي باش تنداوي راسي. بالطاسه باش كداوي تنشوف راسك. الناس اللي عايشين، تنشوف الناس اللي عايشين كثس مني، تنقول انا راه الحمد لله. صحابني سميتو بهادشي اللي كدير. لا لا، تنشوف الناس اللي كثس مني تنقول انا الحمد لله. واخا واخا. انا لدرجات الناس، درجات الناس تنجلس وتنهضر معاهم وتسميتو تيقولوا لي الله يرحم والديك اللي رباوك، زعما على هذا الادب ديالك والصواب ديالك والمعاملة ديالك. انت كتقول لهم راه ما رباوني ما ولا ربيت راسي. ما رباوني، تنقول رباني الله، ماشي ما رباني حتى واحد، الله اللي كان معايا، ماشي ما رباني حتى واحد. حيت شي حوايج دوزتهم راه مستحيل نكون انا بهاد الشخصية، مستحيل مستحيل مستحيل. يعني خصني نكون فحال ما عنديش الرحمة، ما تنبغي حتى واحد، عادي ما مسوقاش، غادي للدنيا ما ضاربه بركله، ما نخاف من الله، ما يمكنش. انا الحوايج اللي تندير هو هاد البلية ديال الشراب ولا حتى داك الفساد، راه ما تنفسدش كل نهار. انا تنقلب قلت لك على حب، على شي حد اللي يكون في جنبي معايا، ماشي تنقلب على فساد ولا وراه عندك. بغيت شي انسان حب اللي يكون عندي ونعيش معاه. ما تحتاجش انسان الا حبيتي الله. علاش ما نحتاجش انسان؟ الا حبيتي الله عندك الدنيا وما فيها. الحب هو حب الله سبحانه وتعالى، هو حب الله. شي ملي كنبداو نهضروا حنا على، شوفي انا نشرح لك واحد الحاجة، ومن يتقي الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لا يحتسب. ياك ملي كنتقربوا من الله وكنتي دوزتي، شوفي دوزتي اصعب مرحلة اللي هي مرحلة ديال المرض ديالك، وهذا المرض ملي كندوزوه عندنا، شوفي عندك مرض دوزتيه وخرجتي منه بصحيحتك، بريتي، ياك؟ موت الاقرباء، عقلي على هذا الكلام مزيان، يعني شي انسان قريب لك بزاف وكتحماق عليه ومات. حرب الله يحفظ دخلته، يعني دخل فيها شي حد يعني مثلا وخرج منها سالم، ياك؟ كنقولوا خرج منها سالم، يعني خرج بها، خرج منها وهو باقي بعقله. كاينين شوفي كاينين شي حوايج الا دازوا علينا، كنوليو نشوفوا الحياة بواحد الشوفه واحدة اخرى، ياك؟ بطبيعة الحال المرض ملي داز عليا راه توليت كنشوف الحياة بطريقة اخرى. وسمعي لي، كنت نتسوق وكنت نبقى نخمم ولا ما خدمتش منين غناكل ومنين غنشرب. سمعي لي دابا، كاين نهار مرضت وما عرفتش الرزق منين جاني، ولا عندي تفكير اخر. دابا انتيا راكي عندك واحد l'option اللي هي عندك واحد يعني عندك واحد l'option اللي هي عندك واحد l'avantage، ياك؟ الا كنتي ما دوزتيش المرض نقدر نقول لك مازال ما فاهماش، mais انتي فاهمه وحاسه بواحد الاحساس، وهذاك الاحساس هو اللي خلاك اليوم ما تجي تطلعي معايا. علاش انت غتجي تطلعي تعاودي انا الخبير؟ لا راكي ضارك شي حاجة، ياك؟ وانت وبغيتي شي حوايج انهم يتبدلوا فيك، ياك؟ وانا تنقول لك الحل الوحيد اللي عندك، الحل الوحيد اللي كاين اللي عندك هو التقرب من الله سبحانه وتعالى. النهار غتقربي من الله سبحانه وتعالى، كنتي دايرة، كنتي متبرجة غطي راسك، لبسي مقاد، كنتي ما كتصليش غتبداي تصلي، كنتي ما كتصلي وصلا كتجمعيها غتبداي تصلي في الوقت، كنتي ما يعني صدقي، ديري الامور ديالك، ديري راسك، شوفي اعمل لاخرتك كانك تموت غدا، واعمل لدنياك كانك تعيش ابدا. كان دائما فاهم. يعني حنا دابا حاليا لاله حنان خاصك تقربي من الله وتعتبري راسك بحال غنتقرب من الله بحال غنموت غدا، ياك؟ وغنتقرب من الله شوفي غنتقرب من الله، سمعي ليا، كاينين طرق باش انك تقاومي راسك، حيت انتيا باش تخرجي من هذه الحالة راه ما سهلاش، راه ما سهلاش. يعني عندك، شوفي عندك النفس الامارة بالسوء خدامه ومستحيل تخليك زعما غادي تنوضي. عندي واحد المرض هو اللي صعيب شوية، اللي دوزته في حياتي عذبني شوية، هي الوحدانية. فاش تنكون بوحدي تنخاف بزاف، تنعيش بوحدي تنخاف بزاف. هذا الشيطان كيقنعك بهذا الشيء. لا باش تنخاف، لا تنخاف والله، تنهضر معاك بالمعقول. غا الشيطان. بقوة اللي عايشه بوحدي، الشيطان. عايشه بوحدي، عايشه بوحدي. الشيطان. تنخاف، وليت تنخاف، الشيطان. وليت تنخاف من موت شي بوطه الشيطان. تفرقع شي حاجه، واش فهمتيني؟ وإلا كنتي قريبة من الله كنتي غتخافي منه، ولا تفرقعات وانا موضيه ومصليه شنو فيها؟ امال اش فيها؟ ما عرفت، ولكن من وراء المرض ما بقيتش تنخاف، كنت تنخاف هذا من وراء الشيطان. المرض. الشيطان اللي تيقول لك ناري اجي من وراء خصني المرض نقلب شويه. على شي حد، ناري شي خصني ما نبقاش بوحدي. لا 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 حنان، شوفي، انا تنهضر معاك يعني شفت تجارب انا شفتهم بعيني، ياك؟ وهادشي كامل شوفي راه بتيسير من عند الله سبحانه وتعالى، وانا ما كنظنش ان هادشي اللي واقع لك دابا حال هادشي اللي كنقول لك انا دابا صدفه، ماشي صدفه، ما كاينينش صدف في الحياه. بما ما انني كاينش. انا تنقول لك هادشي الا وراك انتيا خاصك تفيقي. انا جيت يعني ما كاينش صدف في الحياه، بحال ما كنتش عارفه واحد الحاجه ولا كنت مثلا غافله عليها، mais تقالت لي مباشره دابا، ياك؟ والناس كيسمعوا ليا والناس ما كيتعاطفوش معايا، ياك؟ الناس ما كيتعاطفوش معايا وكيسمعوا ليا وبالعقل، ياك؟ انا غنتعاطف معاك يعني غير انسانيا، ولكن باش انني نقدر نعاونك راه ما نخدمش العاطفه، ياك؟ هادشي اللي انت عايشه فيه انت دابا حاليا انت اللي مسؤوله عليه، انت اللي مسؤوله على هادشي اللي كديريه، حيت 45 عام ياك 45 سنه عندك، 45 سنه. شوفي راه ماشي يلاه غادي نقولوا لا حق داكشي اللي وقع ليا داكشي علاش انا وقع لي، لا، 45 سنه انايا مسؤوله على راسي 1,000,000,000%، ياك؟ انا دابا حاليا غادي نجاهد النفس ديالي، ياك؟ وعلاش انا قلت لك سيري عند psychologue؟ علاش psychologue؟ راه غيوريك الطرق باش انك تخرجي من واحد العاده، من واحد سواء كانت بليه، سواء كانت تصرفات، سواء كان فساد، سواء كان بزاف ديال الحوايج، غادي تخرجي من واحد الحاجه انتيا ما راضياش على راسك حيت كديريها. ما راضياش على راسي. ياك؟ حيت ملي غادي نسولك دابا انا واش انت راضيه على راسك وانت دابا حاليا كتشربي، غتقولي لا. لا، ما راضياش على راسي. لا، غادي نقول لك واش راضيه على راسك انك كنتي كتمشي يعني كتزني، باش نعطيوها يعني الاسم الحقيقي ديالها هو ان هذاك الزينه كتمشي ديري، كنتي راضيه على راسك؟ ما راضياش على راسك. لا. ياك؟ لا. donc حنا شي حوايج اللي ما راضيينش عليهم على راسنا نديروهم، وبزاف ما خاصناش نديروهم. من ورا المرض ما بقيتش راضيه على حتى شي حاجه، ما بقيتش راضيه على حتى شي حاجه، من ورا المرض ما بقيتش راضيه على حتى شي حاجه. اي الله يعفو من ورا داك المرض والله ما بقيت راضيه، وكنت غاديه كنت غاديه زوينه قسما بالله، وليت تنصلي وكل شيء. كي قلت لك تدخل لي هذا الانسان في حياتي، واش فهمتيني؟ وصلتك فكره ولا ما وصلتكش؟ انا راه غير انسانه ضعيفه، ماشي كنت غاديه بخير صافي، سلمت قلت ما بقيت وبغيت لا زواج لا راجل لا حتى شي حاجه في حياتي، وبديت تنصلي وخدامه ومدابزه مع الوقت، ولدرجه الناس اللي كاينين هنايا معايا في المحل تيقول لي هذا المحل اللي دايره عليه هادشي، مول المحل ما دايرش عليه هادشي. يعني حتى الانسان فاش تيعطيني شي مشروع ديالو هو ما كاينش، راه شي ثقه عمياء. كنت غاديه بخير تدخل لي هذا الانسان هذا مع داري، ما عرفتش. لا لا لا، هذا الانسان انا هذا الانسان غير انا هضرت معاك، ياك؟ غير انا هضرت معاك دابا انتيا ولا كيبان لك صغيور، باش نكونوا واقعيين. ياك؟ انت ودابا حاليا ولا كيبان لك صغيور، يعني هذا الانسان هذا بلا ما تدخلي لنا، لا بلا ما تدخليش لنا في المشكل ديالك، ما تدخليش لنا في المشكل ديالك. المشكل ديالك هو يعني اكبر من هذا الشيء. لا ماشي مشكل هذا، المشكل ديالك هو اكبر، هو الحاله اللي انت عايشاها انت ما راضياش عليها. اما هو كون ما كانش هو كان غيكون واحد اخر. لا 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 لا، شوف والله لا راضيه على حياتي، والله لا راضيه ومسلمه والله وملك الحمد. اذا زدتي كويسات، وقلت هادشي كامل اللي داز ماشي مشكل، زدتي كويسات دابا ملي هضرت معاك. قسما بالله دابا زدتي، والله ما جات شي حاجه في فمي ملي بديت معاك l'appel. شوف انا راه عندي واحد الصراحه واقيلا هي اللي خارجه عندي عليا في الحياه كامله. وراه ما يمكنش، يلاه دابا قلتي لي ما راضياش وتقول لي انا راضيه، يلاه قلتي même pas دقيقه. وما راضياش بالعلاقه اللي دايره مع السيد، اما كحياتي انا وكخدمتي وكنت غاديه بخير راضيه عليها، واخا داز عليا هادشي كامل راضيه. واخا لالا حنان، شتي واخا داز عليا العذاب كامل اللي عاودتو لك من الصغر حتى للكبر انا راضيه. لا كنتمنى لا كنهضر على الحالة الحالية دابا، ياك؟ لا الحالة دابا انا طلعت انا زعما باش تفك معايا هذا المشكل، ملي قلتي لي انا غير مكبره وما يستاهلش، غنكبرها باش تصغر كي خليتي انت. المهم ما رجعتش ليها. المشكل اللي كاين هو مشكل اخر، فهمتي؟ المشكل شوفي، المشكل اللي كاين هو مشكل اخر اللي هو انتيا ما راضياش على انك تكوني كتشربي، ما راضياش انك تكوني كتزني، ما راضياش انك تكوني عايشه واحد العيشة اللي بعيدة على الله سبحانه وتعالى. كاينه ولا ما كايناش؟ ما راضياش. كاينه voilà، ما راضياش. اذا انا هاد النقطة اللي ما راضياش هي اللي غادي نحلها، اما هذاك المشكل الاخر راه غيتحل في الطريق ديال هادشي اللي انت كديريه. باش تعرفني بانني ما راضياش على هادشي، باش تعرفني بانني ما راضياش على هادشي، كي قلت لك مشيت تقيدت في la salle ودخلت عند السيدة la salle وقلت لها شوفي رانا تنكمي وبغيت ننقص شوية بشوية، قالت لي ماشي مشكل. يعني انا تنقلب على التغيير، ماشي ما تنقلبش على التغيير، فهمني. انا تنقلب على التغيير واخ، ولدرجات لا انسان لا انا مشيت حيدت هذا الكارو وتبعت في la salle غنولي واحد الشخصية اخرى ان شاء الله. ان شاء الله انا متاكد انك إن شاء الله. انا متاكد، شوفي بشخصيتك، شخصيتك تبارك الله قوية، كتدافعي على الراي ديالك، كتهضري بكل يعني كتهضري وانت متاكدة من راسك، ياك؟ une fois تمشي في طريق مزيانه غتنجحي في حياتك ان شاء الله. فهمتيني؟ حيت الشخصية كاينه، انت خاصها غير تكون على شي حاجة اللي هي مزيانه، فهمتي؟ بحال انا نشرح لك شنو انتيا بحال انت شي طوموبيله quatre-quatre مليحة، ياك؟ ولكن غادا في ال piste، فهمتي؟ كي خاصك طريق مزيانه دابا، انت خاصك شي l'autoroute مسرحه ديال الالمان، فهمتي ولا فهمتيش؟ هكاك دايرة انت. تحياتي لك. ايوا مبروك عليك، تحياتي لك لاله حنان. وشوفي الطريق المزيان، شوفي الطريق، سمي الطريق المليحه هي الطريق ديال الله سبحانه وتعالى، هي ديال الله سبحانه وتعالى. تحياتي لك وشكرا لك وشكرا على الفضفضة الليلية، وتحياتي لك والله يخويا، بارك الله فيك، وشكرا للناس اللي سمعونا. تحياتي.